السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في محاضرة جديدة من دورة أنت رائد أعمال. محاضرة رقم 13 وهي محاضرة تقييمية للأفكار اللي انتوا طلعتوها. أعتقد يعني خلال المحاضرات اللي فاتت دي يعني بما فيه الكفاية قلنا طرق مختلفة لأن انتوا تجيبوا أفكار. فأعتقد اللي معانا النهاردة فهو معاه فكرة وفكرة إلى حد ما قوية. النهاردة هنبدأ نسأل مع بعض يعني هنسأل أو كل فريق هيسأل نفسه أو هيسأل عن الفكرة بتاعته 10 أسئلة، وبناء عليه انت هتقدر تحدد الاسئلة دي او مثلا نفترض هم 10 اسئلة فهنشوف انت هتجيب كام من 10. فتبدأ تحدد بقى لا الفكرة بتاعتي ضعيفة نسبيا، فابدأ ان انا اروح افكر او اشوف المحاضرات تاني واجيب فكرة جديدة او فكرة افضل بناء على الأسئلة دي برضو، أو لأ إن من خلال إجابتك لبعض الأسئلة لأ أنا فكرتي كويسة، أو كمان إن أنا من خلال إجابتي لمعظم الأسئلة أقدر أقول إن الأيديا بتاعتي السوبر أيديا أو أيديا قوية جدا. فبالتالي هي مرحلة تقييمية ليكم بشكل خاص، والأسئلة اللي احنا هنسألها هي عادة الأسئلة اللي بيبقى عليها تقييمات. الناس او اللي بيبقى فيها تقييمات احنا بعد كده بعد ما بنخلص الايديا ونبدأ نشتغل على المشروع بتاعنا بنبقى محتاجين تمويلات او بنخش مسابقات. فالأسئلة دي عادة بتكون هي المعايير الأساسية للتحكيم ان الايديا دي او انهي ايديا افضل في الايدياز المختلفة اللي بتقدم في المسابقات وفي المشاريع وهكذا. طيب ما طولش عليكم في المقدمة، بس مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين احنا فين. معاكم عبد الله الوكيل. بنكمل مع بعض شابتر 2 خاص بالانوفيشن وبالتحديد الايديا. كنا اتكلمنا عن يعني ايه ايديشن، وكمان المحاضرة اللي فاتت بالتفصيل خدنا الايديا جنريشن. اخيرا النهاردة هنسأل 10 اسئلة، فايه عايز كل حد مستعد كده بالفكرة بتاعته. اول سؤال: do you have a founder market fit؟ طيب احنا مبدئيا احنا ممكن نكون واحد ده اسمه سولو فاوندر، يعني انا بس الفاوندر دلوقتي، او احنا تيم. فالسؤال الاول: هل حد في التيم او احنا كتيم داخلين او الفكرة بتاعتنا داخلة سوق معين، ونفترض مستشفيات، نفترض بيئة، ونفترض تعليم. هل احنا عندنا خبرة في الماركت او في السوق ده، او على الاقل في واحد مننا عنده خبرة في السوق ده؟ ليه؟ لان ممكن يبقى في افكار حلوة قوي قوية جدا بس مع حد تاني غيري. يعني انا مثلا كعبد الله عندي اكسبيرينس معينة في خبرات في حاجات معينة، فانا جبت فكرة حلوة قوي بس في قطاع تاني، فبالتالي حد تاني يقدر ينفذها افضل مني او يقدر تكون فكرة كويسة ليه هو بس مش ليا. فدي نقطة مهمة. طيب في السؤال ده يعني عشان نفترض ان في حد مش عامل، هو جاب فكرة حلوة قوي بس مش عنده الفاوندر ماركت فيت، يحاول يجيب حد في التيم من البداية يكون فاهم في السوق ده بشكل قوي. فده كده اول سؤال، وقدرنا ازاي او قلنا ازاي ان احنا نقدر نتخطاه. السؤال التاني: how big is the market؟ السوق اللي انت داخله ده هو كبير فعلا يقدر يستوعب الفكرة بتاعتك، ولا هو سمول صغير بس في خلال السنتين اللي فاتوا كان بيكبر بصورة كبيرة، فبالتالي هيكبر الفترة الجاية بصورة قوية. فدي نقطة مهمة: هل السوق كبير او هيكبر ولا لا؟ او ده السؤال التاني. السؤال التالت وهو how acute is the problem؟ هل acute دي اللي هو مشكلة حادة؟ احنا بدينا خالص وقلنا ان البداية في الابتكار بتاعي او في الفكرة بتاعتي ان هي حل لمشكلة. فالسؤال هنا: هل فعلا في مشكلة اصلا، والمشكلة دي مدى مدى خطورتها او مدى ان المشكلة دي كبيرة؟ فبالتالي في ناس كتيرة ممكن تفكر فكرة حلوة بس هي في الواقع مش مشكلة اصلا. مفيش حد عنده مشكلة ان هو يتعايش مع المشكلة دي. فده سؤال مهم: هل دي فعلا مشكلة حقيقية بتواجه ناس ولا لا؟ السؤال الرابع: do you have a competitors؟ هل عندك منافسين؟ في ناس شغالة في الحتة دي بصورة مباشرة او غير مباشرة، وده هنشرحه بعدين. بس احنا اتكلمنا كتير عن موضوع الكومبيتيشنز او فكرة المنافسة، وفي جملة حلوة قوي ان most good startups have a competition. يعني مش معنى ان انا في ناس شبهي شوية او فكروا نفس التفكير بس بطريقة مختلفة سنة يبقى ده معناه مشكلة. لا، كل عقل
هيختلف عن التاني، فمفيش اي مشكلة، بالعكس ان يكون في منافسين ليك، دي نقطة مهمة جدا. والناس اللي هتعمل بيتشنج او ان هي هتدخل مسابقات او كده، لو انت ما قلتش ان في منافسين فانت في مشكلة عندك، ده الفكرة دي مش كويسة لو انت ما عندكش منافسين. فدي نقطة مهمة جدا. احنا اتكلمنا في المحاضرة اللي فاتت عن الطرق المختلفة، واعتقد قلت لكم فكرة ادابت او ان احنا نتكيف، واديت لكم المثال بتاع ابل وميتا. الاتنين نفس الحاجة عادي، بس شفتوا تكنيك بسيط خالص هو الفرق. فبالتالي مفيش اي مشكلة في وجود المنافسين بالنسبة لك. السؤال الخامس بالنسبة لنا: do you want this or no people want، اللي هي تاني تأكيد على النقطة رقم 3. فكرة هل انت عايز ده، يعني الفكرة دي انت عايزها فعلا، او على الاقل انت عارف ان في ناس عايزاها. لو مش عارف، حاول تنزل وتشوف الناس اللي في المجال بتاعك وتسألهم هل الحل ده او الفكرة دي انتوا ممكن تكونوا محتاجينها ولا لا. فده السؤال الخامس. طبعا لو انت بنفسك عايز الحل ده، يعني لو افترضنا ان حد هينفذ الفكرة دي، فانت هتبقى اول مشتري زي ما بيقولوا للمنتج او الخدمة اللي هتحصل. فلو هتبقى حاجة او نقطة قوية جدا. السؤال السادس: did this recently become possible؟ هل المشكلة دي لسه الناس عاوزاها، يعني ده متاح دلوقتي، او لسه خلال الفترة دي ان في مشكلة مثلا جديدة لسه ظاهرة، او مشكلة موجودة بس هل الناس عايزاها؟ تأكيدا على النقطة برضه رقم 3، ان في ممكن مشكلة كانت موجودة بس خلاص الناس تكيفت مع الوضع الراهن. فبالتالي السؤال بقى هنا: هل المشكلة دي مشكلة جديدة او لسه ظاهرة خلال السنتين 3 اللي فاتوا، او مشكلة قديمة بس still لسه الناس عايزاها، بين قوسين current problem او مشكلة حالية. السؤال السابع: Are there good proxies for this business؟ وبروكسز دي يعني شركات عملاقة. هل في شركات عملاقة موجودة للبزنس ده، يعني نفس الفكرة دي أو الكونسبت ده شركات كبيرة مطبقاه؟ طيب السؤال هنا هو لو شركات كبيرة مطبقاه أنا هخش أعمل إيه؟ ممكن يبقى في شركات كبيرة عاملة بزنس معين لكن مش موجود في الحي بتاعك او في المنطقه بتاعتك او في المحافظه بتاعتك او حتى في القاره بتاعتك. كان في فكره يعني للستارت اب، كان فكره طبعا توصيل الدليفري والحاجات دي طبعا بقى حاجه شائعه جدا في المدن وهكذا. فكان في ستارت اب فكره حلوه جدا اللي هو فكره في القرى بقى. تخيلوا في القرى لو احنا هنقول ان احنا عايزين حاجه توصل مثلا توصل اكل يعني دليفري، في الكونسبت بتاع الدليفري بس في القرى، هيبقى ماشي ازاي؟ فبدأ يشوف نوعيات الاكل مثلا الفطير والحاجات دي كلها او الجبنه اللي هي الحاجات اللي هي بتبقى موجوده في القرى، وبدأ يشتغل على ستارت اب بالنوعيه دي. فهل في شركات في شركات موجوده كبيره للبزنس ده بشكل عام، لكن انا بطبقه على سيجمنت او ناس مختلفة او معينة. فدي نقطة مهمة جدا. فكر في مين شركات شغالة بنفس التكنولوجي دي او نفس الكونسبت، المفهوم العام للفكرة بتاعتك، بس باختلاف انت هتنفذه لمين. فالسؤال هنا لو انت عندك شركات كبيرة، فده مع شركات موجودة كبيرة شغالة بنفس الفكر ده، فده معناه ان بنسبة كبيرة جدا البيزنس بتاعك او الفكرة بتاعتك هتبقى ناجحة من غير ما يعني تبدأ تحتاج تقيس ده بشكل كبير. السؤال التاني: is this an idea you would want to work on for years؟ هل دي الفكرة اللي انت عندك passion وعندك رغبة ان انت لا والله او شغف بقى ان انا اقدر اشتغل عليها لعمر؟ وده اعتقد كان في البداية خالص، انا قلت لكم النقطة دي في بداية ان احنا اشتغلنا على موضوع الانوفيشن او الايديا، وقلت لكم محدش يبدأ باي ايديا وخلاص، لا تشيك في افكار كتيرة ممكن تطلعها الموضوع. وزي ما اتكلمنا في المحاضرة اللي فاتت في الايديا جنريشن، لكن ايه اكتر فكرة انت هتبقى حابب تعيش معاها سنين؟ عمر الستارت اب من ان هو يبقى ايديا ان هو يبقى شركة ستيبل، شركة ثابتة وناجحة، ممكن من 3 ل5 سنين. فهل انت هيبقى عندك الباشن الشغف ده ان انت تشتغل على الفكرة دي 3 ل5 سنين؟ فده سؤال مهم. is this an idea you would want to work on for years؟ هل دي الفكرة اللي انت عايز تعيش او تقدر تشتغل عليها لسنوات كتير ولا لا؟
السؤال رقم 9 هو مهم جدا جدا جدا، وهو الأهم بالنسبة لي في ريادة الأعمال. Is this a scalable business؟ هل البيزنس ده هيقدر يتوسع؟ واللي ما عرفش scalability يروح يتفرج على محاضرة السكيلابيليتي. هل البيزنس بتاعنا ده يقدر يكبر بصورة سريعة أو ينمو بصورة سريعة بدون محتاج تكلفة كبيرة في الموارد؟ فده سؤال مهم جدا. Is this a scalable business؟ والسؤال العاشر related أو ليه علاقة بالسؤال التاسع، وهو طب لو هو scalable، الرينج بتاع السكيلابيليتي، قدرته على التوسع هتبقى عاملة ازاي؟ ده معيار مهم جدا يقيم قوة الفكرة بتاعتك. طبعا السكيلابيليتي احنا كنا شرحناها في محاضرات فاتت، بس كده دي العشر اسئلة. التاسك بتاع النهاردة مطلوب منك ان انت تجاوب العشر اسئلة دي على الفكرة اللي انت اقترحتها خلال المحاضرة اللي فاتت، او التاسك رقم 11. بس كده اعتقد ان شاء الله يكون آه، ان انا اكون وصلت او وفيت او قدرت بقدر الامكان نوصل مع بعض الايديا، وكل الناس تقدر خلاص موضوع الايديا ده بالنسبه لها حاجه بسيطه. جزء من الدافع الرئيسي ان انا بدل الكونتنت ده او بنزل محاضرات هي بشكل اساسي ان انا كان نفسي ان حد يقول لي او يشرح لي او يفهمني في البدايه خالص الطريق بالترتيب ده. فبالتالي اتمنى يكون ده وصل لكم، واتليست ان انا هكون مبسوط بنفسي ان انا وصلته او ان انا قدرت اعمله. اشوفكم ان شاء الله بقى في محاضرات اعمق وخاصة ببزنس اكتر ان شاء الله. السلام عليكم.